خذ راحتك. لا حاجة، خذ راحتك. فاهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. السيد الرئيس، السيدات والسادة النواب المحترمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آزل في اللون. أولا أعبر عن سعادتي الغامرة لكوني تقدمت أمامكم وفق ما ينص عليه الدستور بالبرنامج الحكومي الذي نطلب التصويت عليه. ويشرفنا اليوم أن أتقدم بالجواب على مناقشاتكم الغنية والمفيدة والتي تقدمتم بها، وأشكر جميع الأخوات والإخوة رؤساء الفرق والمجموعات النيابية التي كانت مناقشاتها في الغالب الأعم إيجابية غنية مغنية مفيدة. وأؤكد لكم أن جميع الملاحظات التي وردت والاقتراحات، وإن لم أستطع الإجابة عنها اليوم إلا أننا حرصنا على تدوينها لمتابعة التفكير فيها أو التشاور حولها، سواء بالنسبة للفريق الذي من رئاسة الحكومة أو بالنسبة للإخوة والأخوات الوزراء وأعضاء الحكومة المعنيين، كل في مجال اختصاص قطاعه مهتم كثيرا بأن يتابع أفكار والاقتراحات التي وردت في مداخلاتكم. سأبدأ بملاحظة تتعلق بالشكل. أنا سأتجنب الانجرار وراء بعض كلمات أو الجمل أو الإشارات التي فيها التبخيس والتنقيص أو فيها بعض التهجم على الحكومة أو على بعض أعضاء الحكومة أو على الحكومة السابقة، وخاصة إذا كانت هذه أول مداخلة. سأحرص بإذن الله في خطابي شخصيا وأحث أعضاء الحكومة أيضا على أن يكون خطابهم ساميا راقيا سمو ورقي هذه المؤسسة التي نحترمها جميعا ونحاول أن نعطيها مكانة متميزة في بنائنا الدستوري من حيث الممارسة، والدستور أعطاها مكانتها. وأيضا نحاول أن نعطي إشارات للمواطنات والمواطنين على أساس أن احنا نريد أن نمارس هذا الفعل السياسي وفعل تدبير الشأن العام والتواصل بأسلوب راق مهذب يعكس السياسة النبيلة التي نحن مدعوون جميعا إلى تمثلها. السيد الرئيس، أريد في البداية أن أشيد بالإجماع الذي عبرت عنه مختلف التدخلات، عبرت عنه مختلف الفرق والمجموعات النيابية بخصوص ثوابت السياسة الخارجية للمملكة المغربية كما رسمها جلالة الملك محمد السادس نصره الله. وأيضا أريد أن أشيد بالدور الذي حظي به قطاع الشؤون الخارجية والتعاون الدولي، حظيت به الدبلوماسية الوطنية في تدخلاتهم. وأود التنويه هنا في البداية أيضا بأن مضامين البرنامج جاء بتوجهات وجاء بخيارات واضحة فيما يخص الدفاع عن الوحدة الوطنية والترابية. ليس المقصود، وسأرجع إلى هذه النقطة، من البرنامج الحكومي تفصيل الإجراءات، وإنما تحديد الخطوط الرئيسية بمنطوق الدستور. سأرجع إلى هذه القضية.
فعندما يقول البرنامج الحكومي بأنه سيعتمد مواكبة البرنامج التنموي للأقاليم الجنوبية، فهذا برنامج متكامل بتمويل معروف سلفا بجهات التنفيذ المحددة، ومطلوب من مختلف الإدارات مختلف الوزارات المتدخلة في هذا النموذج التنموي أن توفي بالأهداف هذا النموذج. عندما نقول تقوية التنسيق مع مؤسسة البرلمان في مجال الدفاع عن الوحدة الوطنية والترابية، فهذا يعني عدد من الإجراءات، هذا توجه عدد من الإجراءات، ويمكن أن نفصلها في الوقت المناسب. وقد قلت آنذاك بأن هناك مديرية خاصة في وزارة الشؤون الخارجية والتعاون خاصة بالفاعلين غير الحكوميين التنسيق معهم ومواكبتهم. وأنتم كتعرفوا بأن هذه المديرية بلت بلاء حسنا في مد الوفود البرلمانية بالوثائق الضرورية، وأيضا في المواكبة إذا اقتضى الحال العملية، وأيضا بالتنسيق مع المجتمع المدني، جمعيات المجتمع المدني المشتغلة في هذا المجال ديال الدفاع عن الوحدة الوطنية والترابية، وسنستمر على هذا المستوى إن شاء الله. فيما يخص السياسة الإفريقية أيضا أثني على الاهتمام الذي أعطتها تدخلات فرق المجموعات البرلمانية لهذا الموضوع، وجميعهم أعربوا عن اعتزازهم بالعمل الجبار الذي قام به جلالة الملك نصره الله في أسفاره عبر العالم، وخصوصا في ربوع إفريقيا في المرحلة الأخيرة، والذي توج بعودة المغرب إلى الاتحاد الإفريقي، وكذا الأهمية البالغة التي توليها الحكومة يوليها الشعب المغربي جميع المواطنين بمختلف الجهات، وأيضا عدد من المجتمعات المدنية اللي كتشتغل على هذا الموضوع الذي أولوا أهمية للقضية الوطنية الأولى، خصوصا في هذه الظرفية التي تتميز باحتدام الأطماع الأجنبية على بلادنا، واشتداد عدد من المناورات الهادفة إلى الإساءة إلى هذه الوحدة وإلى دعم الطرف الانفصالي في مناطق في العالم. ومن هنا لا نبد أن أشيد وأنوه بقرار عودة العلاقات الدبلوماسية مع كوبا بوصفه خطوة ستعزز موقع بلادنا في الدفاع عن حقوقه وفي وحدته الترابية، وهي ليست إلا خطوة من خطوات على هذا الدرب لمحاصرة الطرح الانفصالي ومن يدافعون عنه عبر العالم، وهي سياسات تسير قدما على مدى سنوات طويلة. وبخصوص القدرة على تفعيل رؤية جلالة الملك لمرحلة ما بعد العودة إلى الاتحاد الإفريقي، البرنامج الحكومي كان قد أبرز خارطة الطريق التي ستعمل وفقها الحكومة، وذلك بمواصلة تفعيل هذه السياسة الإفريقية الجديدة للمغرب على أساس تلك الرؤية الملكية، وهي الرؤية التي وردت في خطاب دكار ل 6 نوفمبر 2016 بمناسبة ذكرى المسيرة الخضراء، والذي ركز على نهج سياسة شاملة متكاملة تجاه إفريقيا وفق أبعاد متعددة. ومن هنا فإن البرنامج نص البرنامج الحكومي على وضع آلية للتنسيق تشرف عليها وزارة الشؤون الخارجية والتعاون، يعاد إليها بمتابعة المشاريع والاتفاقية التي تم إبرامها. ومن هنا فجميع القطاعات الحكومية المعنية ستتابع تلك الاتفاقيات المعنية، وهذا هي الأجراء. ما غادي نجيش نعاودوا نسردوا الاتفاقيات كلها وكيفاش غادي يتم الإجراء ديالها، لأن البرنامج مكلف بوضع الخطوط الرئيسية، ولكن هنا وضعنا حتى أشرنا حتى إلى وسيلة العمل والتنفيذ اللي هي آلية التنسيق. هذا ينضاف إلى ذلك تتبع المشاريع الكبرى المهيكلة التي وردت في تلك الاتفاقيات، مثلا أنبوب الغاز الذي سيربط بين المغرب وبين نيجيريا، مثلا تحقيق الأمن الغذائي في عدد من المناطق من خلال شراكة تحقق الربح المشترك للجميع، مع العمل في التوفيق بين تلك المشاريع الكبرى والمهيكلة وأيضا بين المشاريع ذات النفع الوفير والوقع المباشر على المغرب، على المؤسسات والشركات المشاركة الوطنية، وأيضا على الشركاء الأفارقة
من خلال تلك الرؤية التي المبنية على الربح المشترك. كما حدد البرنامج جملة من المحاور التي تعكس توجهات المملكة في عدد من المجالات الاقتصادية والتنموية والأمنية والسياسية وقضايا الهجرة، وأيضا الجانب الديني، إضافة إلى تعزيز العلاقات الثنائية مع عدد من الدول والقيام بدور على المستوى متعدد الأطراف في المجال الإفريقي من خلال تسجيل الحضور الفاعل في المنظمات الإقليمية. وهنا أشرنا إلى هذا الطلب المغربي للانضمام إلى المجموعة الاقتصادية لدول غرب الإفريقيا CEDEAO. إذن أشرنا إلى عدد من التوجهات والخطوط الرئيسية، وفي نفس الوقت أمددنا بعض الإجراءات التي هي إنما هي عنوان عام لسيل من الإجراءات المكلفة بها مختلف القطاعات الحكومية. وبخصوص متابعة قضايا أفراد الجالية المغربية بالخارج، تجدر الإشارة إلى أنه تم وضع منظومة متكاملة من الإجراءات الموجهة لفائدة هذه الفئة، سيتم السهر على تنزيلها على أحسن وجه. وهذا غادي يتم بالتنسيق، رفع درجة التنسيق بين الوزارة المنتدبة من جهة وبين القنصليات من جهة أخرى، باش يكون التفاعل المندمج والإجراءات المتكاملة بين جميع الجهات المتدخلة في قضية الجالية المغربية للخارج. وأصرنا من بين ما أشرنا إلى وضع القانون الخاص بمجلس الجالية المغربية في الخارج، وغادي يكون إخراج هذا القانون خطوة مهمة في إطار تفعيل هذا المجلس. السيد الرئيس، لقد عرفت بلادنا انتخابات سياسية استثنائية شكلت محطة فرز سياسي لمصلحة خيار الإصلاح في إطار الاستقرار، وأعطت نتائج تلك الانتخابات دعم قوي، دعم كبير لمواصلة الإصلاحات، وهو ما جسده البرنامج الحكومي. وبذلك البرنامج الحكومي على المستوى البرنامجي هو في الحقيقة تعبير عن إرادة شعبية إصلاحية لمواصلة تلك الإصلاحات وتجديدها وتفعيلها أكثر. ولما شكل العمق ديال التحالف الحكومي نفس التحالف الحكومي السابق، فإنما هو إشارة إلى نجاح تلك الحكومة في التوجهات الكبرى التي نهجتها. ومن هنا أريد أن أقول للإخوان في المعارضة اللي أنا راه تصنت مزيان التدخل ديالهم لا هنا ولا في مجلس المستشارين، قل لهم البرنامج ديال الحزب الأول في المعارضة، برنامج الانتخابي، أشنو كيتضمن هذا البرنامج؟ أشنو فيه؟ وراه باقي منشور في الموقع ديال الحزب. فيه أولا مواصلة إصلاح منظومة التقاعد، ثانيا مواصلة إصلاح منظومة العدالة، ثالثا مواصلة إصلاح صندوق المقاصة، راه موجود فيه، وفيه مواصلات أخرى أقل أهمية. هذا يعني ماذا؟ يعني أن الإصلاحات التي باشرت الحكومة الماضية إصلاحات إيجابية، وإلا ما نقولوش مواصلة، سنقول قطيعة. هذا هو النتيجة الأولى. النتيجة الثانية هو أن هذا البرنامج الذي قلنا فيه مواصلة الإصلاحات هو وفاء للبرامج الانتخابية لأغلب الأحزاب السياسية التي أشادت بتلك الإصلاحات ووعدت بمواصلتها. فلذلك هذا كيبين أرى هذه حمولة سياسية لهذه الحكومة، هذه رسالة سياسية، هذا عمق سياسي في هذه الحكومة. ومنذ 7 أكتوبر وإلى غاية تعيين الحكومة، صحيح أنه بلادنا مرت بأشهر صعبة سياسيا بطبيعة الحال، غادي نجي الحمولة الاقتصادية غادي نجي لها، صعبة سياسيا، فرض التفاعل مع عدد من التجاذبات السياسية ومن التحديات ليست بسهلة. وإحنا الموقع ديالنا من موقعنا حاولنا أولا الوفاء لأحكام الدستور، خاصة فصل 42 من الدستور على حسب القدرة ديالنا. الحمد لله جلالة الملك وفى واستوفى في الوفاء للدستور من خلال تعيين رئيس الحكومة من الحزب الأول في المرحلة الأولى وفي المرحلة الثانية.
بقات المسؤولية ديالنا احنا. أنا شخصيا لما عيرني جلالة الملك كان عندي الهدف الوحيد هو الخروج بهذه الحكومة في أقرب وقت ممكن. ما بغيناش نعطيو إشارات سلبية على الوضع السياسي في بلادنا، على وضع الاستقرار في بلادنا. صحيح أن هذا لم يكن يؤدي للاستقرار، ليس أزمة سياسية. أنا دائما أقول ما وقع ليس أزمة سياسية، إنما كان واحد صعوبة في تدبير تحالفات، كانت صعوبة. أنا ما غادي ندخلش شكون اللي مسؤول عليها، المواطنين غادي يحاسبوا عارفين. ونتيجة أن المواطنين عارفين أنا مشيت بمقاربة إيجابية. خصنا نخرجوا بهذه الحكومة بسرعة باش نبداو العمل. والمواطنين شوف، المواطنين راه كيشوفوا وراهم فاهمين وراه عارفين، ولو صوتوا يوم 7 أكتوبر وهذاك التصويت ديالهم 7 أكتوبر عنده دلالة سياسية كبيرة ونحن أوفياء لها بالمناسبة. لكن أنا كرئيس حكومة معين مكلف بتشكيلها من قبل جلالة الملك، أنا مكلف بتدبير الزمن السياسي أيضا. الزمن السياسي ثمين، خصنا ندبروه مع إكراهاته مع صعوباته. ويمكن أن أقول أن حزب العدالة والتنمية والأحزاب المشكلة للتحالف الحكومي تحلت بدرجة عالية من المسؤولية ومن الشجاعة باش تشكل التحالف الحكومي وباش تشكل هذه الحكومة رغم الصعوبات. وكل واحد دار من جهته، كل واحد، لأن التحالف كل من هذه الأحزاب حاول أن يعطي من جهته صبرا وتقاربا ومساعدة لنخرج هذه الحكومة. والهدف ديالنا هو هذا، أن نحارب كل دعوات للتيئيس أو للإحباط أو لمحاولة إبعاد الناس، إفقاد الثقة في العمل السياسي، أو إبعاد المواطنين عن الأحزاب السياسية والممارسة السياسية والانتخابات. نحن سنكون حريصين على أن نكون لأوفياء لروح 7 أكتوبر باش نعطيو للمواطنين الإشارة إلى أن هذه السياسة تستحق أن يكونوا أوفياء لها، وأنهم لن يجدوا من الأطراف السياسية التي وضعوا ثقتهم فيها إلا كل الوفاء وكل الاستجابة الإيجابية. وهذا ما سنحاول وسنعمل على تجسيده في مواصلة الإصلاحات. والمهم في هذا كله، حرصنا على أن يخرج المغرب قويا محترما لدستوره ضد دعوات التنكر أو دعوات التجاهل والعصف بالأحكام الدستورية والقانونية. أنا شخصيا أعرف بأن يمكن أن يكون هناك بعض الأصوات التي كانت تتمنى أن لا ينجح هذا التحالف الحكومي وأن لا يخرج، وبعد أن خرج التحالف الحكومي كانت تتمنى أن لا تخرج الهيكلة الحكومية ولا تشكل الحكومة، وأن لا يعين جلالة الملك بالخلافات الداخلية داخل الأحزاب وبين الأحزاب. وهذه صعوبات دبرناها بشجاعة وتجاوزناها والحمد لله بتعاون الجميع بالمناسبة. وأشكر الجميع الذين ساهموا في إنجاح هذا الورش، لأنه ورش وطني بامتياز. إذن حاولنا أن نمضي إلى الأمام. وهناك من يشكك حتى في التصويت الأغلبية الحكومية على البرنامج الحكومي. احنا ما كانش عندنا شك في هذا، ما عمره كان عندنا شك نهائيا، ولكن كان هناك من يروج، وأحيانا روجت أمور غير صحيحة. ما بغيتش نقول شي كلمات أخرى، وإحنا ما غادي نبداوش كل مرة نكذبوا، كل صباح خصنا نصدروا بيان. لا، الأيام تبين الصحيح وتبين اللي بين على الصح، اللي مبني على الصح واللي ما مبنيش على الصح. وأيضا واحد القضية أخرى، نحن منذ البداية عبرناه من خلال البرنامج الحكومي على إرادتنا لسلوك نهج التشاور، وسلكنا نهج التشاور فعلا. تشاور مع الأحزاب السياسية سواء كانت أغلبية أو أحزاب ليست في الأغلبية أو معارضة. وأريد أن أحيي تحية خاصة فريق الوحدة والتعادلية اللي كان عنده، الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية اللي كان عنده موقف مشرف، والتدخل ديالو حظي باهتمام خاص من قبلي. على كل حال راه عندي باقي المداخلة قريتها وعاود قريتها لأن فيها إشارات مهمة. وأريد أن أقول
بأن جميع الملاحظات التي أبديتموها سنعطيها اهتمام إن شاء الله. ثم بعد ذلك كما وعدت هنا استقبلت المركزيات النقابية، وبالمناسبة سأستقبل النقابات الأخرى الأقل تمثيلية، وهذه كتسمى الأكثر تمثيلية. وسعدت كثيرا بالاستماع للإخوان من المركزيات النقابية. وعلى الرغم من أن البعض مع الأسف الشديد أصدرت منه ردود فعل فيها شيء من الإساءة وبعض المزايدة، قد نعرف الدوافع، إما ضغط حزبية داخلية أو مناكفة مع أحزاب سياسية أخرى، لكني أؤكد أن هذه ردود الفعل غير المحسوبة لن تتنينا على منهج التشاور. منهج التشاور هو مبدئي، غادي نستمروا في منهج التشاور وغنستمروا في منهج الحوار لأنه خيار مبدئي كما قلت، وسنحاول أن نصبر على هذه النتوءات غير الإيجابية إلى حين إن شاء الله تجاوزها في الساحة السياسية. وأيضا الحكومة كما قلت تستند إلى رؤية سياسية واضحة تكتسب هويتها السياسية في تجسيد مقومات النموذج المغربي الذي رعاه جلالة الملك نصره الله على أساس الثوابت الجامعة للأمة من جهة، ولكن أيضا إلى مواصلة الإصلاحات، إلى تطوير هذه الإصلاحات، إلى وبرمجنا هذا الشيء وبلورنا هذا الشيء في برنامج حكومي واضح قدمناه أمامكم، وركزنا في هذا البرنامج الحكومي في محور خاص سياسي. ما يمكنش تقول لي هذا البرنامج ماشي سياسي، فيه محور خاص: بناء النموذج الديمقراطي الوطني، مواصلة بناء النموذج الديمقراطي الوطني، تعزيز حقوق الإنسان، تعزيز الحريات، تعزيز الجهوية. هذه كلها محور سياسي يعكس توجه سياسي واضح. هذا ليس خارج السياسة، هذا كله سياسة. وبطبيعة الحال لا يمكن إلا أن أؤكد أننا نتفاعل إيجابيا مع بعض الإخوة الذين طالبوا بالإعداد الجيد للانتخابات المقبلة ومراجعة المنظومة الانتخابية نحو انتخابات أكثر نزاهة، نحو انتخابات تعبر أكثر عن رغبة المواطنين في تركيبة المؤسسات سواء كانت محلية أو جهوية أو وطنية. وهذا الورش غادي يجي وقته إن شاء الله، وسنعمل جهدنا بتوافق وبتعاون مع البرلمان بطبيعة الحال على الإسهام في هذا الورش. بالنسبة لتركيبة الحكومة والانسجام الحكومي، الانتقاد الذي وجه لتركيبة الحكومة من قبل بعض الإخوان مع الأسف الشديد أغفل أن تركيبة الحكومة اعتمدت على كتابة دولة في إطار قطاعات حكومية وزارية وازنة. حاولنا أن نبنيها قدر الإمكان على الانسجام وعلى التكامل، وهذا أنا كنتذكر بأن في حكومة التناوب كان هذا النموذج تخلي عنه، حاولنا نرجع له، مما جعل عدد الوزراء مقلصا اللي هو 26 وزير. وهذا هو النموذج اللي كاين في الدول الديمقراطية بالمناسبة. إلا رجعتوا وقارنتوا غادي تلقاو في بريطانيا 68 معادل لكاتب دولة، 68. في فرنسا 16 وزير و23 كاتب دولة. هذا نموذج موجود ومعتبر ومعترف به. وبالمناسبة ليس هناك أي صراع على الاختصاصات والصلاحيات، غير باقي ما وقعناش المراسيم، غاديين معها شوية بشوية دقة بدقة على الإعدادات التي تقوم بها الأمانة الحكومة ونتيجة انشغالنا بهذه الأوراش بتوازي. ما كاينش صراع على اسمه، ما غير موجود. وبعض الأمور التي نشرت في بعض الصحافة لا أساس لها من الصحة. قالوا هذيك المندوبية وهذوك اسمه غير تعليمات، قال كل شيء غير صحيح في الواقع. شيء عنده تفسير ديالو أن المرسوم باقي ما خرج. بمجرد ما يخرج المرسوم غيتبدا الاختصاصات تمارس على أرض الواقع. قبل ما يخرج المرسوم باقي الأمور على ما هي عليه قبلا حتى يجي المرسوم فقط. هو غير عملية إجرائية
زمنية فقط. وهذه المراسيم هي اللي غادي تكون المرجع. هيمنة التكنوقراط، غياب الانسجام راه هضرت عليه. هيمنة التكنوقراط، صحيح أن هناك نسبة من التكنوقراط في هذه الحكومة، صحيح، لكن يمكن أن أقول أن هذه الحكومة من بين أقل الحكومات في 20 سنة الأخيرة يعني احتواء على التكنوقراط من حيث العدد. هي يمكن ثانية حيث العدد. هناك مرت علينا حكومات أكثر في عدد التكنوقراط، وبلا ما ندير الأمثلة، ولكن يمكن أن أؤكد أن الحكومة وعبر رئيسها تخضع للمساءلة الشهرية على السياسة العامة للحكومة بمجملها على أساس مبدأ التضامن الحكومي، بغض النظر عن الانتماء السياسي للمسؤولين الحكوميين. سأتي الآن إلى الاستمرارية والتجدد. هناك واحد جوج أطروحات لدى كثير من الباحثين أو بعض الكاتبين أو بعض الصحفيين، وأيضا في بعض التدخلات للسيدة والسادة النواب، التي ذهبت إما في اتجاه أنه هذه الحكومة إما أنها حكومة استمرار، وإما أنها حكومة خاصة تكون استمرار أو أخرى تكون قطيعة. يمكن أن أقول أن احنا كجميع الحكومات السابقة احنا ماشي حكومة جينا مقطوعين من الجدر، احنا في بلد يسمى المغرب، وبالتالي احنا نعكس استمرارية. ولذلك البرنامج جردنا هنا عدد الاستراتيجيات والمخططات والبرامج اللي في البرنامج، وهي تقريبا 70. بالمناسبة تقريبا 50% كانت قبل هذه الحكومة، و50% وعدنا بها اليوم. مع ذلك كاين استمرارية وكاين تجديد، وهذا مهم جدا. ثانيا، الأمور اللي فيها الاستمرارية ليس كلها في حكومة الأستاذ عبد الله بن كيران، منها حكومة الأستاذ عبد الله بن كيران هي كثيرة، ومنها اللي قبل برنامج تيسير كان بدا قبل واستمرت فيه الحكومة الماضية وغادي نستمروا فيه مع التطوير مع التجويد. مخطط المغرب الأخضر كان قبل واستمر مع الحكومة الماضية وغادي نستمروا فيه، صحيح، مع التطوير. وهكذا عدد من الاستراتيجية الوطنية لمكافحة المخدرات، الاستراتيجيات الأمنية، عدد من الاستراتيجيات كانت قبل 2011 وغادي تستمر، وعدد من الاستراتيجيات والمخططات والبرامج بدات في الحكومة الماضية وغادي تستمر، وحنا غادي نديروا استراتيجيات وخطط وبرامج أخرى وغادي تستمر فيها الحكومة المقبلة. ولا حرج في ذلك، لأن احنا معتزون بالاستمرار فيما هو إيجابي، فيما هو صحيح، فيما هو صالح، فيما هو مفيد للمواطن. احنا ما بجيناش باش نديروا قطيعة، وليس هناك حكومة في المغرب يمكن تدعي أنها غادي تدير قطيعة. هذا الشيء حمق، ولكن تراجع، تجدد، تصلح بعض الأمور، طورها، هذا معقول. وغادي نديروا البصمة ديالنا وغادي نديروا الإبداع ديالنا احنا كما فعل السابقون بصمتهم وإبداعهم في كل البرامج التي كانت عندهم. عدد من المداخلات تحدث عن طابع مدى وجود طابع إجرائي في هذا البرنامج، ولذلك عدد من الانتقادات مشات من حيين. كان اللي جاء قال لك هذا البرنامج هو مجرد شعارات وأماني، وكان اللي قال لك هذا البرنامج تكنوقراطي، ركز غير على الأرقام وما كاينش التوجهات السياسية. وفي الحقيقة هو البرنامج ليس هذا وليس ذاك، إنما هو مزيج بينهما وطرق وسط. عنده توجه سياسي، فيه توجهات عامة، وفيه أيضا عدد من الإجراءات. حاولنا نديروا هذه الإجراءات في كل قطاع، خدينا إجراءات اللي هي أساسية وقوية باش نبينوا النموذج ديال التدبير الذي نعد به المواطن في هذا الإجراء. والسبب في هذا هو أن البرنامج ملزم أن يستجيب لمقتضيات الفصل 88 من الدستور الذي ينص بالحرف. ماذا ينص عليه؟ ينص بالحرف أن البرنامج يجب أن يتضمن، يقول الدستور، الخطوط الرئيسية
للعمل الذي تنوي الحكومة القيام به في مختلف المجالات، مجالات النشاط الوطني، وبالأخص في ميادين السياسة الاقتصادية والاجتماعية والبيئية والثقافية والخارجية. وبالتالي فالبرنامج ما كانش مطلوب منه حتى يقدم أرقام، ولكن نحن وفاء للمواطن، وفاء للوضوح الذي نريد أن نسير عليه، وأيضا تمكينا للمواطن من أن يحاسب له، من البرلمان من أن يحاسب هذه الحكومة في مجمل الولاية. ضرنا فيه عدد من الأرقام مهمة في السياسة الاقتصادية والسياسة الاجتماعية، هي المحددة لتوجهات هذه السياسة. لا يجب أن ينظر إلى البرنامج الحكومي على أساس أنه قانون مالية سيعطيك المدد الزمنية والتمويل من غادي تجيبه إلى آخره، وإلا القوانين المالية ما غيبقاش عنده أهمية. هذا غادي يجي في القوانين المالية تباعا، ولذلك بينتهما فرق كبير. احنا ركزنا، أعطينا في جميع مجالات العمل الحكومي الخطوط الرئيسية، ثم أعطينا عدد من الأرقام المحددة ومن الإجراءات المبينة لكيف سنشتغل. وغادي نجي نوضح هذه المسألة باقي في نقطة أخرى. ودرنا هاد الأنواع ديال الإجراءات، نوع الإجراءات. وهنا يمكن أستغل الفرصة لأنوه بعدد من المذكرات التي وجهتها عدد من المنظمات. لقينا عدد كبير من المذكرات من منظمات شبابية، من منظمات حقوقية، من منظمات أمازيغية، من منظمات مدنية مختلفة حول البرنامج الحكومي. إما تستدرك، إما تقترح شيئا يضاف إليه، أو تستدرك على هذا البرنامج الحكومي. وعبرت عن تتمين مجمل مضامينه في الوقت الذي تقترح. وأيضا أريد أن أشكر هذه المنظمات وأقول بأن كل تلك المذكرات التي وردت والتي يمكن أن ترد في المستقبل ومرحبا بها سنعطيها الاهتمام اللازم والضروري. كما أريد أن أتوجه بالشكر للشريحة الواسعة من المواطنين الذين تفاعلوا إيجابا مع البرنامج الحكومي وثمنوا توجهاته وأبدوا تساؤلات وأبدوا انتظارات وأبدوا انشغالات. وأريد أن أقول لهم هذا الشيء كامل إن شاء الله راه محط اهتمامنا، سننصت إليه بإذن الله وسيكون محط اهتمام. أشارت بعض التدخلات إلى كلفة تأخر تشكيل الحكومة، وفي الحقيقة هنا في مجلس النواب طلبوا فقط تقييم، وعبروا عن انشغالهم لتأثير هذا التأخر على الاقتصاد الوطني. لكن في المجلس الآخر بعض التدخلات جابت لنا أرقام إلى آخره على أن هذا الشيء كلف المغرب كذا مليار، وكذا فقدان مناصب شغل، وكذا نقص في الضريبة على القيمة المضافة، وكذا نقص في الضريبة على الدخل إلى آخره. وقد بينت أنه هذه الأرقام كلها غير صحيحة، وهمية، مبنية على تصور نظري محض. وإلا فعندنا تقارير، وفي مقدمات التقرير ديال الظرفية نوت دو كونجونكتور، التقرير الظرفية ديال يصدر عن مديرية الدراسات والتوقعات المالية، واللي كيبين لنا بأن الاقتصاد الوطني لم يشهد تراجعات في أغلب المؤشرات، ماشي كلها، أغلب المؤشرات الأساسية في هذه الثلاث أشهر الأولى. فتلك التقييمات والتي نشرت فيها بعض الكتابات مبالغ فيها وغير دقيقة، فعكس ما ورد فيها ارتفع مستوى التحصيل الضريبي العام بنسبة 4.4% مقارنة مع فبراير 2016، وارتفع مستوى الضريبة على الشركات بنسبة 9%، والضريبة على الدخل بنسبة 1.9%، والضريبة على القيمة المضافة ب 12.6% مقارنة مع نفس الفترة من السنة الماضية. كما ارتفع مستوى النفقات العادية ب 1.1% عن نفس الفترة. ويعزى ذلك
إلى فتح الحكومة السابقة بموجب مرسوم جميع اعتمادات التسيير والاستثمار المبرمجة في مشروع قانون المالي سنة 2017 كخطوة نوعية ومسؤولة، وهو ما جعل التأخر في تشكيل الحكومة ليس له تأثير كبير بالشكل الذي حاول البعض تسويقه عبر أرقام غير صحيحة وبيانات غير دقيقة. وسأرجع إلى هذه المسألة بعد قليل فيما يخص بعض البرامج الحكومية. فيما يخص بعض الإخوان أشاروا كيف ستدبرون العلاقة بين الحكومة الوصية وبين المجلس الأعلى للسلطة القضائية، وربما تصور البعض أن هذه المسألة غير محددة في وثائق وفي قوانين. الصحيح أنه تطبيقا لأحكام المادة 118 من القانون التنظيمي المتعلق بالمجلس الأعلى للسلطة القضائية، وفور تعيين جلالة الملك حفظه الله الرئيس المنتدب وأعضاء المجلس الأعلى للسلطة القضائية، شرعت الحكومة من خلال وزارة العدل بتقديم الدعم والمساندة، ووضعت رهن إشارة المجلس العقارات والمنقولات والموارد البشرية والاعتمادات المالية الضرورية ليمارس هذا المجلس مهامه الدستورية على الوجه المطلوب. وأيضا وضعت جميع الإجراءات الضرورية ليكون التنسيق الضروري، ليكون هناك التنسيق الضروري لحفظ الاستقلالية من جهة كما تقتضي مقتضيات الدستور، وأيضا للتعاون بين السلطتين، لأن السلطة التنفيذية والسلطة القضائية ماشي سلطات متعارضة، إنما هي سلطات مستقلة، ولكن أيضا في إطار التعاون لمصلحة الوطن ولمصلحة المواطنين، وستوضع جميع التدابير الضرورية لتحقيق هذه الاستقلالية وهذا التعاون. النموذج التنموي: إن كانت الحكومة تسجل بإيجابية الطفرة التي عرفها الاقتصاد المغربي وقدرته النسبية على امتصاص الصدمات، سواء منها الناتجة عن عوامل داخلية كالجفاف أو المترتبة عن عوامل خارجية مثل الأزمات الاقتصادية، ارتفاع أسعار المواد الأولية، فإن التطورات أبرزت بأن النموذج التنموي يحتاج إلى تطوير، وبالتالي أوجه القصور نحتاج إلى التعرف عليها وإلى تطويرها، ما في عيب. وتبين أن وجوه القصور التي جعلت الاقتصاد الوطني يتأثر سلبيا أمام سلبيات الاقتصاد العالمي هو شيئين بالأساس. الأول هو ضعف تنافسية الاقتصاد الوطني، ثانيا وجود الفوارق الاجتماعية داخليا. إذن هذه جوج الأمور ركز عليهم البرنامج مع تركيز على برامج أخرى. ولذلك احنا قلنا في البرنامج بأن من بين النقاط الأساسية اللي خدامين عليها اقتصاديا هو ماذا؟ هو رفع مستوى التنافسية الاقتصاد الوطني عموما، تنافسية المقاولة سواء كانت المقاولة الكبرى، المقاولة المتوسطة، المقاولة الصغرى، وجهنا رسالة قوية مطمئنة إلى هذه المقاولات، وقلنا احنا مستعدين نخدموا مع المقاولات، نقويوا هذه المقاولات، ندعموا هذه المقاولات باش تستطيع تنافس داخليا وخارجيا، لأنهما المقاولات اللي هي المنتجة للثروة، المنتجة لمناصب الشغل، المنتجة للدخل، المساهمة أكبر في الدخل، المنتجية أيضا للاستثمار. فإذا أعطينا الإشارة في هذا المجال، وهناك حزمة من الإجراءات. ولكن فاش قلنا غادي نقويو تنافسية الاقتصاد الوطني، وقلنا غادي نرفعوا ترتيب ديال المغرب في مؤشر ممارسة الأعمال دوين بيزنس، غادي نرفعوا ال50 الأوائل في العالم، واليوم عندنا 68. فهذا هدف، وهو يعني تلقائيا عدد من الإجراءات، لأن دوين بيزنس معروف عنده حزمة من الإجراءات، معروفة لدى المتخصصين، غادي نضربوا غير الانترنت غادي نلقاوها. هذيك الإجراءات خدامين عليها إجراء، ومساهمة فيها مختلف القطاعات الحكومية المعنية، وعندها خلية مركزية تشتغل على هذه فقط، على هذا مؤشر ممارسة الأعمال. لأن إلا استطعنا نرفعوا التنافسية للاقتصاد الوطني غادي يولي جاذب للاستثمار الداخلي، جالب للاستثمار الخارجي، مقوي
المقاولة مقوي لحركية الاقتصاد، وهذا كله غادي تكون عنده نتائج إيجابية على الاقتصاد الوطني، على الوطن وعلى المواطنين. التوجه ديالنا باين في هذا المجال، وهذيك الإجراءات معروفة وباينة. هذا الأول. إذن احنا مركزين على هذا الإجراء الاقتصادي. نسبة النمو، كثير من الناس ماشي فقط اللي دخلوا كبرلمانيين، ولكن أيضا الذين كتبوا في بعض الوسائل الإعلام عن نسبة النمو، مرة كيقول لك هذا 5.5% اللي كتقولوا ضعيف، ما الطموح ديال الحكومة ماشي كافي، الناس كيحققوا أكثر، إلا ما درتوا 6 ولا 7% ما غادي تستوش ديروا القفزات الضرورية. وهذا من واحد الناحية صحيح. كاين ثاني اللي كيقول لك يا ترفعتوا حتى ل 5.5% بزاف، وين غيجيبوا الفلوس باش تمولوا، هذا اسمه. إذن هناك أصوات، ولكن في الحقيقة هذا الرقم اللي علناه هو مبني على دراسات قامت بها القطاعات الحكومية المعنية، وحاولنا نركزوا باش يكون واقعي وطموح في نفس الوقت. واقعي وطموح. أولا على أساس أن في الولاية الحكومية السابقة تحقق 3.2% في المعدل، مع ذلك إلا درنا نحققوا 5% حتى 5.5% في المعدل كهدف، هذا تقدم بالنسبة لبلادنا. وعندنا الاستراتيجيات المختلفة، وفي مقدمتها تقوية النسيج الصناعي الوطني ونسيج المقاولة هو أداة أساسية لتقوية نمو مستدام ثابت. احنا هادشي اللي بغينا نقول، بحال الدروج كان عندنا 3.9 وبغينا نرجعوا للدرجة الأولى 5% ثابت. عالمية سلبية تكون ظرفية داخلية مثل الجفاف، كان نصبر مستوى النمو في ثبات معين، ينقص شوية ولا يزيد شوية، ولكن كيبقى المعدل هو هذاك 5%. إلا استطعنا نحن في هذه الحكومة نحققوا هذا الشيء ونعطيو الحكومة المقبلة هاد نسبة نمو ثابتة، الحكومة المقبلة يمكن عاود تزيد 6%، كنعطيوها واحد الأرضية باش ننطلق منها. احنا واقعيين وطموحين في نفس الوقت. وأيضا إلا استعرضنا الظرفية الدولية، حيث واحد من التدخلات في الغرفة الأخرى قال لك فين الدول اللي كانت الدول الصاعدة، ما يمكنش أنتم تكونوا في الدول الصاعدة، لأن الدول الصاعدة كتكون نسبة نمو ب2 أرقام، والصحيح أنه ما بقاتش نسبة نمو 2 أرقام الآن. كانت الصين دارت نسبة نمو 2 أرقام، ولكن منذ 4 إلى 5 سنوات ولا عندها ما يقرب 6.9%، 6.8%، ودابا في 2017 توقعات 6.8% الآن ديال الصين. فكيفاش المغرب حنا نديروا 6% مع الظرفية الدولية؟ نتيجة الظرفية الدولية هي التي أرغمت الصين على أن نسبة النمو تنقص، ولكن إذا خدينا بعين الاعتبار الشركاء التقليديين للمغرب اللي قراب منه واللي عندنا العلاقات الاقتصادية الأكثر، وفي مقدمتهم الدول الأوروبية، الاتحاد الأوروبي شحال داير في 2006، شحال غيدير في 2007؟ التوقعات 0.8 0.9. فرنسا، بلجيكا، إيطاليا، إسبانيا كلهم كيدوروا على هذه الأرقام 0.89. معنى ذلك الهدف ديال 5.5% هذا هدف طموح، ولكن حاولنا نقول أيضا بأنه هدف واقعي من جهة أخرى، بالنظر إلى الإصلاحات الاقتصادية اللي بغينا المغرب يدخلها. إلى قوينا الاقتصاد الوطني، هذا تقوية للمغرب، وأيضا هو تقوية للمقاولة المغربية، وأيضا فتح مجال للمواطن المغربي باش يستفد من ثمار هذا النمو. بطبيعة الحال عدد من التدخلات كتشوف بأنه بعض المجالات ما فصلناش فيها، ولكن باش نكون صريح معكم، دائما إذا قلنا استراتيجية فالاستراتيجية تعني سيل من الإجراءات ومن الأهداف ومن مصادر التمويل ومن إلى آخره كله. مثلا هذه الاستراتيجية الوطنية لمكافحة الفساد، أنا بعض الإخوان قال لي كنتم ما عطيتوش مكافحة الفساد القيمة ديالها. لما قلنا في البرنامج بأن سنقوم بتفعيل تنفيذ الاستراتيجية الوطنية لمقاومة الفساد، هذا يعني أنه حوالي 220 أو 230 إجراء مرتبط بمختلف القطاعات بمصادر تمويل محددة بمدى زمني محدد. بمعنى غير نقول الاستراتيجية صافي،
راه كل شيء موجود الحمد لله. هذه الاستراتيجية أقرت في ظل الحكومة السابقة بعد سنوات من النقاش مع الفاعلين، مع المجتمع المدني، مع خبراء، مع القطاعات الحكومية المعنية، وتم الوضع ديالها وهي داخلة الآن، وغادي تكون هي الأساس ديال مقاومة الفساد في المرحلة المقبلة. وبالمناسبة هي مبنية على برامج. البرامج الأول تحسين خدمة المرفق المواطن، البرنامج الثاني الإدارة الإلكترونية، البرنامج الثالث الشفافية والوصول إلى المعلومات، البرنامج الرابع الأخلاقيات، البرنامج الخامس الرقابة والمساءلة، البرنامج السادس تقوية المتابعة والزجر ديال الفساد، البرنامج السابع الطلبيات العمومية، البرنامج الثامن نزاهة القطاع الخاص، البرنامج التاسع التواصل والتحسيس، البرنامج العاشر التربية والتكوين. هذا كلها هي الاستراتيجية الوطنية التي سنعمل على تنفيذها وعلى إجراءاتها في المستقبل. معنى ذلك هذا غير قلنا وبالتالي جميع الاستراتيجيات الأخرى اللي كاينة واللي استراتيجيات موجودة أو برامج موجودة فهي تعني جميع الإجراءات اللي موجودة في هذه البرامج، والحكومة تتعهد بالعمل على التنفيذ الأمثل لهذه البرامج وهذه الاستراتيجيات وهذه الخطط الموجودة على أرض الواقع، وهو تعهد من هذه الحكومة وعلى أساسه يمكن أن تحاسب في المدى المنظور. بالنسبة لتقوية، وأنا بغيت نشير لواحد المسألة هنا. السيد وزير المالية أخبرني اليوم فقط لأنه بعد وجود التصريح الإلكتروني بالضرائب، التصريح الإلكتروني هذا سهل على كثير من المقاولات ومن المواطنين للمهن الحرة إلى آخره، سهل عليهم التصريح. من قبل كانت قضية الوراق وقضية تمشي للإدارة إلى آخره، دابا ولا تسهيل بحيث أنه قفز التصريح بالضريبة على القيمة المضافة، ياك السيد وزير، الضريبة إلكترونيا على الضريبة على القيمة المضافة 3 أضعاف في شهر فبراير على ما أظن، 3 أضعاف بالمقارنة مع الشهور الأخرى. معنى ذلك راه غير إجراء بسيط، هذا التصريح إرادي، بمعنى ماشي ما كاين مراقبة، ما كاين زجر، ما كاين متابعة، ما كاين اللي اسمه، ولكن لأن سهلت عليه المهمة، تبسيط، هذا هو تبسيط المساطر الإدارية وتبسيط الإجراءات، بسطي المواطن كتسهل عليه كل شيء بما في حتى التصريح بالضريبة، فكيف بالخدمات الأخرى؟ فلذلك حنا كنشوفوا بأنه بمجرد ما قلنا المغرب الرقمي 2020، هذه الاستراتيجية هذه بمجرد ما غادي نبداو نطبقوا فيها ستؤتي أكلها إن شاء الله، وتغير علاقة المواطن بالإدارة، تغير المرفق العمومي والخدمات اللي كيأديها المرتفقين بإذن الله. تقوية القطاع الصناعي، نسيج وطني اقتصادي قوي كيرتبط ارتباط وثيق كما قلنا بتأهيل تقوية القطاع الصناعي. وفي هذا المجال الحكومة اقترحت مواصلة وتفعيل مخطط التسريع الصناعي 2014-2020 بوتيرة أكبر بهدف جعله قاطرة للتنمية الاقتصادية وتعزيز إسهامه في الناتج الداخلي الخام. واقترح البرنامج حزمة من الإجراءات، بعضها أحيانا حتى جزئي، وهي إجراءات إرادية من جهة ولكن قوية من جهة ثانية لدعم هذا القطاع ودعم أيضا عدد من القطاعات الأخرى الواعدة. وهضرنا على عدد من الإجراءات، مثلا تسريع وتيرة تنزيل المخطط الجديد لإصلاح الاستثمار، تفعيل النظام الجبائي التحفيزي الخاص بالشركات الصناعية الجديدة والصناعات المصدرة الكبرى، مواصلة تفعيل مبدأ التعويض الصناعي في إطار الصفقات العمومية الكبرى كأداة لتعزيز القطاع الصناعي المغربي والرفع من تنافسيته. وهذا الشيء يمكن نهضروا عليه طويلا، غادي نجي لواحد المثال عليه، ولكن هذا كيعني أنه في جميع الصفقات الكبرى اللي كتاخذها شركات أجنبية اللي هي مهيكلة كنفرضوا عليهم يكون الإدماج الاقتصادي، أي يكون واحد العدد من الشركات اللي كتشتغل مع الشركات الكبرى في إطار هذه المشاريع الكبرى وطنية مغربية، باش هذا يمكن بنقل التكنولوجيا، نقل المعرفة، نقل المعرفة لسافوار فير أيضا إلى المقاولة المغربية وإلى الخبير المغربي، وهذا غادي يقوي هذه المقاولة الوطنية ويقوي النسيج الاقتصادي الوطني. ووعدنا بأنه سنعمل
على تقييم مجموع اتفاقيات التبادل الحر القائمة، وإشراك القطاع الخاص في هذا المجال ديال التقييم، وأيضا إشراك القطاع الخاص في أي مفاوضات خاصة جديدة مقبلة ديال اتفاقيات التبادل الحر إذا وجدت، واعتماد دراسات قبلية لتقييم آثارها وضمان مصالح المقاولة المغربية ومصالح الصادرات المغربية. وللحكومة قناعة بأن هذه الرؤية الاقتصادية التي عرضناها بمكوناتها كفيلة بأن تؤدي إلى إحداث فرص شغل جديدة لاستيعاب نسبة كبيرة من طالب الشغل من الشباب المغربي، خاصة وأن بلادنا ونحن واعين بهذه القضية تعرف اليوم تغيير لبنيتها الديمغرافية، تغيير جذري لبنيتها الديمغرافية، حيث من المتوقع أن تسجل نسبة الساكنة الناشطة ونسبة التمدن ذروتها في ال5 سنوات القادمة، مما سيؤدي إلى تكثيف أفواج الشباب المقبل على سوق الشغل بوتيرة أسرع بالمقارنة مع الفترة السابقة. وبالنسبة لإصلاح أنظمة التقاعد، هذا الشيء كان التوجه ديالنا به واضح. إصلاح نظام المعاشات المدنية هذا يعني صدر بقانون. نحن الآن أمام جوج توجهات كانت قد أشارت إليها اللجنة الوطنية لإصلاح أنظمة التقاعد، وهي الإصلاح الشمولي بالأساس، الإصلاح الشمولي أنظمة التقاعد. وهذا الإصلاح الشمولي هو اللي ركزنا على أنه غادي نمشيو ليه، وبطبيعة الحال عن طريق التشاور مع الفرقاء جميعا، سواء كان أرباب العمل أو كانوا الفرقاء الاجتماعيين أو كانوا الإدارات المعنية، وغادي نعلنوا على هذا الشيء في الوقت المناسب. إنما الإصلاح اللي كان تم كان عنده طابع استعجالي، لهذا صارعت الحكومة السابقة حفظا لحقوق المتقاعدين الآنيين والمستقبليين في القيام بذلك الإصلاح الاستعجالي. والآن غادي نشوفوا هذا الإصلاح الشمولي. وكما قلت هناك مبادئ أساسية تبنتها اللجنة الوطنية لإصلاح أنظمة التقاعد، وخصوصا في اجتماعها بتاريخ 30 يناير 2013، وهي العمل على توسيع التغطية لفائدة غير الأجراء، وفيها اعتبار منظومة القطبين في إطار عام الإصلاح الشمولي لقطاع التقاعد، وهذا إن شاء الله ما سنرجع إليه في الوقت المناسب كما قلت منذ قليل. في إطار بعض الناس، بعض الإخوان شاروا الخفض ديال المديونية، وشاروا إلى أن الأرقام ديال المديونية اللي تقدمات ماشي دقيقة، وشاروا إلى أنه كيفاش غادي نديروا نخفضوا هذه المديونية. على كل حال حنا قدمنا في البرنامج واحد الهدف، كنتعهدوا بالعمل اللي وصول للهدف، وهذا الهدف هو تخفيض نسبة المديونية الخزينة إلى أقل من 60%، وهو اليوم 64%. وهذا الهدف كيحتاج إلى جرأة فعلا باش نقدموه، ولكن يحتاج إلى عمل مكثف للجهات المعنية، وإلى تفعيل الاقتصاد الوطني وتفعيل جميع الاستراتيجيات اللي تحدثنا عليها، لأن هي تقوي الاقتصاد الوطني وستجعلنا غير محتاجين إلى الاستدانة. وإن كان بغيت نشير هنا إلى أن القانون التنظيمي الجديد للمالية كان قد نص على أن الحكومة ملزمة بتقديم تقرير سنوي إلى البرلمان حول الدين العمومي بمناسبة تقديم مشروع قانون المالية السنوي. هذا معناه ماذا؟ معناه أنكم في البرلمان ستراقبون هذه حركية المديونية أولا بأول، يعني سنة بعد سنة، غادي نبقاو حتى ل5 سنين. وديك الساعة إلا كان أثناء النقاش والحوار إلا احتجنا إلى تعديلات وإلى احنا مستعدين، ولا شك أن هذا المقتضى في القانون التنظيمي المالية عزز رقابة البرلمان في هذا المجال. ولكن أيضا هذا القانون التنظيمي المالية نص على واحد المقتضى مهم، وأن أي استدانة جديدة، وهي قاعدة ذهبية قانون التنظيمي المالية، أي استدانة جديدة يجب أن تحصر الاقتراضات في تمويل نفقات الاستثمار وسداد أصل الدين فقط، وأعطت واحد المضمون استثنائي، واحد المعطى استثنائي خاص. ولكن الأساس هو هذا، جميع الاستدانات كتمشي للاستثمار ولا كتمشي لسداد أصل الدين فقط. وهذا ما جسدته الحكومة السابقة، وغادي نحرصوا على تجسيده في
السنوات المقبلة إن شاء الله. وهذا كيقوي بلادنا وكيبين هذا مقتضى في قانون التنظيم المالية، هي جرأة كيبين اللي كانت جات به الحكومة السابقة، كيبين بأن الإطار الماكرو اقتصادي ديالنا كيتعزز وكيتقوى، وغادي يمكننا نتخذوا واحد الإجراءات بحال هذا الإجراء. أشارت بعض التدخلات إلى نظام الصرف. نظام الصرف، تحرير الصرف، ما يسمونه بتحرير الصرف. الحقيقة أن بلادنا لن تتوجه إلى تحرير الصرف، صرف الدرهم أو تعويم الدرهم، لا، وإنما إشارة إلى ما أعلن عنه بنك المغرب أنه سيذهب إلى اعتماد نظام صرف أكثر مرونة بشكل تدريجي وبشكل متحكم فيه. صحيح أنه من حيث الصلاحيات، هذه صلاحيات بنك المغرب، السياسة النقدية، لكن الحكومة هي شريكة وتتفاعل مع أي تقارير لبنك المغرب، ومن خلال المؤسسات المعنية تعبر عن رأيها وعن استشارتها، وغينتبعوا هذا الشيء. بالنسبة لبنك المغرب هو يعتبر أن اعتماد نظام صرف أكثر مرونة متدرج بطبيعة الحال ومتحكم فيه سيعزز قدرة الاقتصاد الوطني على امتصاص الصدمات الخارجية، سيعزز ثقة الشركاء المغرب في الاقتصاد المغربي، وفي ذات السياق سنحرص جميعا سواء الحكومة أو بنك المغرب على تفادي أي تأثير سلبي على المواطن وعلى قدرته الشرائية، وسنحرص على الانسجام بين السياسة النقدية والسياسة المالية أو الميزاناتية للحكومة، السياسة النقدية لصندوق المغرب لبنك المغرب، والسياسة الميزاناتية للحكومة، بهدف هذا التدرج، الحرص على التدرج وعلى التحكم في هذا المنحى ومعالجة وتفادي والوقاية من أي آثار سلبية يمكن أن تبدو في هذا المجال. فيما يخص الحكامة وقيم النزاهة، قدمت واحد الرؤية مبنية على الاستراتيجية الوطنية لمكافحة الفساد والتي صدرت، وعلى أن هذا أساس هذه السياسات ديال الحكومة. بالنسبة للسياسات في الطاقات المتجددة اللي صدرت على عدد من الفرق اللي تحدثت عليها، أريد أن أشير إلى أن من خلال برامج ومشاريع الطاقات المتجددة لا يسعى المغرب فقط لتوليد الكهرباء من مصادر متجددة، ولكن أيضا يسعى إلى اندماج صناعي تدريجي سيمكن من تشريع اعتماد هذه الاستراتيجيات التكنولوجيا الحديثة للطاقات المتجددة، تطوير قاعدة صناعية وطنية في هذا المجال، وأيضا دعم القدرة التنافسية لبلادنا على التصدير. هذا الشيء كل شيء هو بان في جميع المشاريع الماضية. مثلا في نور ورزازات واحد بلغ معدل الاندماج الصناعي الذي يعني الرجوع إلى مستوى الرجوع إلى ومشاركة وإشراك المقاولات المغربية في المشروع وصلتنا 32%، مع أن الهدف اللي كان محدد في البداية هو فقط 30%. وأيضا حدد في مشاريع أخرى نسب أعلى من ذلك تصل إلى 35%. وعلى هذا المنوال فإنه في مختلف المشاريع الصناعية الكبرى سنحرص على نسبة من الاستعانة بالمقاولات والخبرات المغربية لنقل التكنولوجيا والمعرفة إلى بلادنا كما قلنا منذ قليل. السيد الرئيس، بقي أن أتحدث عن الشق الاجتماعي. لقد انتقدت بعض المداخلات ضعف الإجراءات الاجتماعية في البرنامج الحكومي، واتهمت الإجراءات الواردة فيه بالسعي للإجهاز على ما تبقى من القدرة الشرائية للمواطنين من خلال رفع الدعم عن باقي المواد التي تستفيد من صندوق المقاصة. والحقيقة أن ما يميز هذا البرنامج هو التوازن. حاولنا نوازنه بين جانب الاقتصادي وجانب الاجتماعي وجانب السياسي والتدبيري، بحيث إلى حصينا الإجراءات
غادي نلقاو ثلث الإجراءات واردة في الجانب الاجتماعي، ثلث الإجراءات واردة في الجانب الاقتصادي، ثلث الإجراءات واردة في الجانب السياسي والتدبيري والدبلوماسي. وشفعنا ذلك وخصوصا في الجانب الاجتماعي بعدد من الإجراءات ومن الأهداف المرقمة وتحملنا فيها المسؤولية، لما قلنا بأن العجز في السكن غادي نهبطوه من 400,000 ل 200,000، فهذا هدف مرقم واضح. السياسات كيفاش غادي نديروا ليه إلى آخره، هذه برامج صرحنا ببعضها وبعضها في طور التدقيق. لما قلنا يعني عدد من الإجراءات كلها حاولنا نشوفها. ولما قلنا بأننا سنواصل إصلاح صندوق المقاصة فنحن واضحين أولا مع المواطنين، لأن هذه كانت جميع البرامج ديال التحالف الحكومي، وأيضا حتى في برامج ديال المعارضة، الحزب الأول في المعارضة. إذا احنا منسجمين في هذه القضية، أغلبية معارضة، هذا بعدا مزيان. ونحن صريحين بأن غادي نديروا جهدنا نديروا، ولكن في نفس الوقت لن نقوم به إلا بالطريقة التي تحفظ القدرة الشرائية للمواطن، والتي توجه الدعم إلى البرامج الاجتماعية وأيضا إلى تقوية قدرات الطبقة المتوسطة. إذن هذا الشيء راه برنامج اجتماعي وتوجهات اجتماعية واضحة، وهي توجهات اجتماعية غادي نمشيو فيها بالتدريج وبالطريقة المناسبة، وعلنا على حزمة من الإجراءات، حزمة من الإجراءات في جميع المجالات كلها تتفاعل وتتداخل باش تمشي في هذا الاتجاه. إذن هذا من حيث يعني الرؤية ومن حيث التوازن واضح في البرنامج الحكومي، وسنعمل إن شاء الله على أن يكون تطبيق هذا البرنامج بالطريقة المناسبة. وفي الميدان الرياضي، لأن كانت بعض الانتقادات في الميدان الرياضي على أن سخطنا ليه غير شوية، ولكن لما قلنا بأنه سنحرص على تفعيل الاستراتيجية الوطنية للرياضة في أفق 2020، وبالمناسبة لما كانش تفعلت في واحد الفترة سابقة حتى نسيت تقريبا، والسيد الوزير ركز عليها والقطاع نركزوا عليها، وحنا غادي نراقب هذه القضية، سنحينها وسنفعلها، لأنها تحتاج إلى تحيين. هناك كثير من الأمور التغييرات في هذا المجال الرياضي، وسنعلن عن الطريقة في الوقت المناسب في القريب العاجل إن شاء الله. هذه الاستراتيجية الوطنية هي استراتيجية كاملة فيها عدد من الإجراءات وفيها أيضا أهداف، نتمنى على الله نستطيعوا نحققوا الأهداف ديال هذه الإجراءات. ولما قلنا بأنه في المجال الصحي غادي نمشيو في التغطية الصحية إلى 90%، فنحن نعي ما نقول، لأن إدخال المهن الحرة في التغطية الصحية سيقفز بمستوى التغطية الصحية ببلادنا. صحيح أنه 90% غادي ندخلوا فيها، حتى 10% اللي في الرميد حتى هما غادي ندخلوها. وبالمناسبة نظام التغطية المساعدة الطبية اللي هو الرميد، نظام المساعدة الطبية، نحن واعيين بالاختلالات التي شابت تطبيقه على أرض الواقع، ونحن واعيين أيضا بالمحدودية ديال هذا النظام في الوقت الحالي، ولذلك غادي نحرصوا باش يكون تقييم باش نعطيوه دفعة أخرى. وهناك عدد وأنا أعي ما أقول، عدد من المقترحات اللي هي لا تكلف مالا، ولكن في مجال التدبير والحكامة ديال هذا النظام غادي تمكننا باش ينفع المواطن أكثر. هذا 10 مليون تقريبا في النظام، غادي يمكننا توسيع نظام التغطية الصحية، نظام التأمين الإجباري عن المرض، إلى المهن الحرة، لإدخال ما يقرب من 10 ملايين مواطن تدريجيا بطبيعة الحال. غادي نمشيو تدريجيا 5 الملايين زائد العائلات ديالهم والناس ذوي الحقوق، غادي نوصلوا 10 مليون تقريبا، هدف تقريبا، وهذا غادي يمكن من قفزة. وبالمناسبة شي تدخل قال خصنا نشوفوا الناس الصغار، ما نشوفوش غير المحامي الطبيب راه اسمه، راه المشكل حتى المحامي الطبيب، لأن في واحد المرحلة من معين من العمر راه كتكون عنده إشكالات. فلذلك احنا كنقولوا المهن الحرة بمجموعها، السائقين ديال الطاكسيات، سائقين ديال الحافلات، الصناع التقليديين،
هادو كلهم راه عندهم، هادو راه كاين دراسات تمت بالنسبه للسنه التقليديين، كاين دراسه تمت والبرنامج ديالهم موجود، يمكن يتم التطبيق ديالو في القريب. ارباب النقل حتى هما وهكذا، يعني هناك فئات متعدده. هذه التغطيه الصحيه ستقفز بوضعهم المعيشي والمالي والحياتي نحو الافضل، غير اذا خرجنا هذه غادي يكون شيء مهم جدا. اما اذا دخلنا هذا الاجراء في تكامل مع مجمل اجراءات البرامج الصحيه، ان شاء الله نحن متفائلون بانه غادي يكون هناك قفزه في حياه المواطن المغربي في القريب ان شاء الله. نحن واعون بان هذه الاهداف اللي قلناها هي اهداف طموحه، ليست دائما سهله، ولكن ممكن تطبيقها. ما غادي ننساش التنميه القرويه اللي شار لها بعض الاخوان، شاروا الى انه هذا ما ورد من كلام في التنميه القرويه غير كافي، ولكن احنا بغينا نقولوا بان استراتيجيات ديال التنميه القرويه والبرامج ديالها موجوده في اطار واحد رؤيه واضحه كان قد اعلن عنها، وايضا اعتمادات للترصيدات العالم القروي في 7 سنوات المقبله، 6 سنوات المقبله غير مسبوقه. طبعا الحال هذا الغلاف المالي غادي يساهم فيه مختلف الجهات المعنيه بما فيها الجهات والجماعات الترابيه والادارات المختلفه الى اخره. وحنا استحدثنا في اطار الحكومه قطاع خاص غادي يعنى بتتبع سياسه التنميه القرويه وتنسيق عدم التدخلات. وبطبيعه الحال التدخلات في التنميه القرويه غيتشمل مجمل القطاعات: قطاع التعليم، التربيه والتكوين، قطاع الصحه، قطاع الطرق، قطاع التشغيل، فك العزله، قطاع دعم الفلاحه التضامنيه اللي جبنا فيه اهداف طموحه ومرقمه وقويه وغادي نمشيو فيه ان شاء الله. واذا هذا القطاع غادي يحاول ما امكن يحرص على الانسجام والالتقائيه بين هذه السياسات، وايضا على تنسيق مختلف المتدخلين وفق مخططات تنفيذيه مضبوطه سيعلن عنها ان شاء الله. اننا معشر الساده النواب المحترمين متفائلون جدا، النواب السيدات، واخا نقولوا السيدات والساده النواب المحترمين متفائلون بالعمل اللي غادي تقوم به هذه الحكومه جدا. متفائلون اولا بسبب الانسجام الموجود بين مكونات الحكومه، ولكن ايضا بسبب ان عندنا اراده قويه نمضي الى الامام في الاصلاحات التي اعلنا عنها. واؤكد مره اخرى اننا غادي نكونوا حريصين ان شاء الله على ان تكون تلك الاصلاحات في مصلحه المواطن المغربي اولا، والمقاوله المغربيه ثانيا، وبالطريقه الايجابيه ثالثا، في اطار الامكانات المتوفره. نحن متفائلون ونحن على يقين ان النموذج المغربي سيبقى شامخا باذن الله، يرفع راس المواطن المغربي عاليا داخل وطنه وخارج وطنه. نسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقنا لما فيه مصلحه بلدنا، مصلحه وطننا، تحت قياده جلاله الملك محمد السادس حفظه الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا للسيد